أحمد الله الذي أمر الناس بالمعروف ونهاهم عن المنكر، وأصلي وأسلم على النبي الأكرم الذي أرشد الناس إلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أما بعد، قال الله تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المؤقر وسادة البررة وزملاء الصالحين، إني أتمنى أن أخطب بين أيديكم خطبة يسيرة وجيزة حول الموضوع دور العلماء في إصلاح المجتمع. رئيس الحفلة الميمونة وضيوفنا المكرمين، إن الحواجز الحكومية والمادية في المجتمع التي تواجه علماءنا في هذا العصر المؤسف لم تكن موجودا أبدا منذ أوقات الحسنة من قبل. أية حضارة كانت موجودة من قبل كانت تحت أمر الرحمن، سواء كانت حضارة مسيحية أو إمبرالية أو يهودية أو شركية أو رومانية. كان من السهل الحديث عن الله فيها، لما كانت تبتنى على نظرية الإله والانكسار له. أما الفساد المتسرع إلى المجتمع اليوم فإن الحضارة الغربية قد سادت عليه وسيطرت، والحضارة الغربية من مبادئها التحرر من كل شيء حتى من الدين نفسه، فلا مكانة فيها لنظرية الإله لا في السياسة والأخلاق. هي الهيمنة الهائلة للحضارة الغربية التي تشمئز من السياسة والأخلاق. وفي مثل هذه الأزمنة أحكم العلماء البيئة الاجتماعية الإسلامية وحضارتها. إن استمرار جهود الإصلاح والتثبت بمبادئها بنجاح هو دليل على الدور العظيم للعلماء. رئيس الحفلة، من هنا سأقدم في خدمتكم دور العلماء في إصلاح المجتمع في ضوء الحقائق وخوف الغرب من جهودهم الجبارة. إخواني في الإسلام، إن أصل الهزيمة الذي حل بالمسلمين اليوم لم يأتي من قبل، وامتلاكهم للموارد المادية واستعبادهم للحكام المسلمين واحتكارهم للفضاء والإعلام ممسك بأيديهم ومفاتيح الكنوز المعدنية. وكانت هيمنة الحضارة الغربية تمتد إلى كل الجهات، لكن رغم ذلك أوروبا وأمريكا مرعوبتان من المسلمين. لماذا؟ وذلك لأن علماء الإسلام أصلحوا المجتمع في الإسلامية بأقل الحاجات المادية، وأنهم دافعوا عن الشعار الثقافية الإسلامية في المجتمع. هناك قصة للتضحيات لدرجة لا توصف في هذا الصدد. يا أحبائي، ترى أوروبا في تاريخ كامل هيمنتها الثقافية إنها ابتلعت كل حضارة. لقد جمدت عملية حضارتها بجعل العالم الققرية، لقد هضمت معظم الحضارات العالم القبية، لقد سحقت المسيحية ودمرت اليهودية وحاصرت الهندوسية البوذية بجدار. ولكن على الرغم من كثرة نقاط ضعف في الحضارة الإسلامية، الغرب مفتخر بحق أنه إذا لم يدمر الدين تماما فإنه على الأقل قد طرده من حياته، وفشل في استئصال المسلمين من حياة المسلمين، لأن نظام العبادة في الحضارة الإسلامية والنساء يرتدين الحجاب والبرقع وعقائد المسلمين آمنة تماما. إخواني، الغرب مفتخر بحق أنه إذا لم يدمر الدين تماما فإنه على الأقل قد طرده من حياة الفرد، ولهذا علينا أن نفعل كل شيء في ضوئه. الأدباء الغربيون والشعراء والعقلاء والمجلات والإعلام
كلهم ضد العلماء الإسلام والدين. نعم، ويقال إنهم إرهابيون، وهم يجعلون عن احتياجات الزمان. يعتقد الغرب أن الإسلام هو قضية فردية، ولكن لا يزال بسبب العمل الإصلاحي للعلماء فإن الغالبية المسلمين يريدون أن يكون نظامهم في السياسة والإعمال وفقا للنظام الإسلام. الغرب ينفس السم على الأحزاب الدينية وخطباء الإسلام، والغرب خائف مع كل السيطرة من عقائد المسلمين. إن الغرب ينشر إسلاموفوبيا في الغرب، ولكن كل دعاية لهم باءت بالفشل بسبب دور العلماء وجهودهم. هذا الموضوع طويل جدا، ولكن الوقت قصير. أستأذن بهذه الكلمات. جزا الله تعالى علماءنا في إصلاح الأمة، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.